السلام عليكم البنات، مرحبا بكم معايا في قناة كويزين سميرة دي زاد. طليت عليكم في فيديو جديد. ان شاء الله حبيباتي هذا الفيديو يلقاكم بخير، يلقاكم في صحة جيدة، وان شاء الله نكون خفيفة ظريفة عليكم. ما قبل ما نشوفوا تفاصيل تاع الفيديو هذا نحب نقول لكم نصلوا ونسلموا كامل مع بعض على الحبيب المصطفى عليه افضل الصلاة وازكى السلام. بزاف اخواتهم يقولوا لي سميرة ما تطوليش علينا. راني نحاول ان شاء الله يعني ونعمل كل جهدي باش نكون معاكم يوميا، واذا كان طولت عليكم يعني فهذا لظروف خاصه. ان شاء الله ربي يسهل لنا امورنا كامل، ويعني لينا وليكم ان شاء الله يا ربي. بعد ما حليت سواقي البنات هنا مع هاد الصبيحه هذه، راح نتقاسم معاكم شويه اجواء تاع نشاط، شويه تاع حيويه، شويه يعني تنظيف كما العاده مع الصباح. هذا واش نديرو حنا يعني الماكيثات في البيت. هنا رانا مع التنظيف. حنا على بالكم عندنا المناسبة تاع المولد النبوي الشريف. حنا كي يكونوا عندنا هكذا العواشر هذوما نبداو في التنظيف، في التحضيرات، سواء كما هكذا يعني من ناحية التنظيف ولا حتى من ناحية الأطباق. دونك بعض الأخوات اللي طلبوا مني يعني بعض الوصفات الخاصة بمناسبة المولد النبوي الشريف. إن شاء الله في الفيديوهات القادمة راني رايحة نتقاسم معكم بإذن الله العديد من الأفكار. هنا راني مع التنظيف يعني بالنسبة للغبرة، ما يساعدنا غير لاسبيراتور. يعني سورتو أنا عندي مشكل مع ظهري وكامل، دونك يساعدني حتى يعني الناس اللي عندهم الحساسية من الغبرة وكامل. هذا راهو يعني يسبيري كامل الغبرة اللي ما تقدرش ترفد الطابي تاني يكون ثقيل ولا ما يساعدها غير لاسبيراتور. اليوم البنات لاسبيراتور اللي جبته لكم هو هذا تاع لا مارك سوناشي. اسبيراتور يعني صدقوني البنات، يعني هايل وخفيف ما شاء الله، ما فيش بزاف عفايس كيما نقولوا لي زاكسيسوار اللي حتى واحد يحير وين يخبيهم. كيما شفتوا فيه هذاك لو بالي هذاك اللي نستعملوه لي تابي ونستعملوه للارضيات، وعنده هذا تاع لي كوا، وهذا لو بغا ديالو كيما العاده يزيد او ينقص. هنايا لو باك هذاك وين تتلم كامل هذوك الاوساخ، راه فيه ان فلتر لافابل. دونك سي ان اسبيراتور سون ساك، يتغسل ويتركب يعني يعاود يترجع عادي. هاوليك لا مارك ديالو كيما قلت لكم البنات سوناشي 2000 واط. يعني ما شاء الله يجبد روعه روعه وخفيف وسهل بزاف في الاستعمال. هنا راني حليته لكم لداخل نوري لكم يعني كيفاش جاي لداخل، و الفيلتر هذاك اللي فيه اللي يتغسل. هنا وين تتجمع الاوساخ نحلو هكذا البنات من هذه الطريقه هذه باش نرميو كامل هذيك الغبره والاوساخ اللي تلم لداخل. يعني يتحل وسهل بزاف التنظيف ديالو. ديزاين تاني بزاف شباب، لون تاني جذاب، رايح شغل في الغوج بغيك اورانج هكذاك لون يعني ما شاء الله. وكما قلت لكم البنات صدقوني يعني يجبد ما شاء الله، وخفيف خفيف في الاستعمال ديالو، خفيف ظريف كما يقولوا سومة وكاليتي تاني. بالنسبة للسعر ديالو البنات دار 1,420,000. التوصيل راح يكون لجميع ولايات الوطن، يعني وين ما كنتوا راح يوصلكم هاد الاسبيراتور، طبعا مع احتساب الاسعار تاع التوصيل كل ولاية والتوصيل ديالها. مثلا هنا في الجزائر العاصمة التوصيل راه 40,000. راح نخلي لكم البنات رقم الهاتف باش هكذا للاستفسار على سعر التوصيل وكامل. ولا حبيتوا تطلبوا هاد الاسبيراتور رقم الهاتف راهو يجوز امامكم حبيباتي. هنا هذا البنات ستان سوبور، شوفوا يعني كي تحبوا تثبتوا لاسبيراتور ديالكم يجي فيه هذا لو سوبور. هاوليك البنات يعني كما قلت لكم يجبد الغبره ما شاء الله. شوفوا هنايا يعني غير بجبده واحده جبد لي كامل هذاك التراب وهذيك الغبره. دونك يعني صدقوني الا كان كسبتوه ماكوش رايحين تندموا باذن الله. ودوكا البنات نبقاو دائما مع التنظيف. اليوم عندي البنات هاد لاكوات هذه عندها مده وهي مخبيه، دونك يعني قبل ما نعاود نستعملها لانه بدا يبرد شويه الحال. مالغري يعني راهي نظيفه، ولكن الحاجه اللي تكون عندها مده وهي مخبيه باش نتفاداو الحساسيه وكامل من الاحسن نعاودوا نديروا لها رغوه تكون خفيفه. هنا لازم تاني نحترموا البنات الميزان تاع الماشينه ديالنا. كما انا ترفد لي 10 كيلو ورطل، دونك لازم نحترم هذا الميزان هكذا باش ما نحملوش الماشينه ديالنا فوق طاقتها وما نفسدوهاش. استعملت البنات بروفيت. اليوم درت هذا الفريشور
يعني ريحته ما شاء الله. ودرت البرنامج تاع كوات. طبعا تاني نحترموا البرنامج وما نكتروش تاني سائل تاع الغسيل. راكو تعرفوا لا كوات فيها لاوات هكذا باش يعني ما تشكلش بزاف رغوه داخل لا ماشين ديالنا. هنا البنات حبيت نتقاسم معاكم هاد التشكيله تاع الحلويات اللي جاتني من عند مدرسه لمسات حواء اللي كنت تكلمت لكم عليها، اللي دير ورشات ودير لي زاتوليي. يعني هي ما تخدمش لي كوموند ولكن تعلم البنات وتعطيهم شهادات، يعني باش تخليهم حتى هما يخدموا على رواحهم يفتحوا باب الرزق. حبيت نذكركم البنات بالورشه تاع سليمه يعلى اللي راح تكون في هاد المدرسه باذن الله. سليمه يعلى يعني غنيه عن كل تعريف، شاف من الكبار. راح الشاف سليمه يعلى دير 30 وصفه ولا يمكن تكون اكثر من 30 وصفه مع العديد من لي بونوس. الدوره راح تكون متنوعه باذن الله، دونك رايحين تستفادوا بزاف بزاف من هاد الدوره هذه. وكاين تاني دوره تاع عصائر رفيعه المستوى، عصائر بروفيسيونيل. نخلي لكم البنات ارقام الهاتف باش تستفسروا على اي حاجه تخص هذه المدرسه هذه اللي كما قلت لكم جايه في ساميزون قابله لو برينتون تاع المحمديه. هادو ما تشكيله الحلويات، يعني شوفوا البنات الدقه والاناقه والالوان، يعني الله يبارك ما شاء الله. كنت تقاسمت معاكم في ستوري في الانستغرام ديالي هاد الحلويات هذه. تقريبا الدوره هذه كانت واحد فيها وقت 13 نوع كما راكم تشوفوا. دزيريات لي فخوي شوكولاتي، حلقومه، الكفته، الهريسة، وكل حاجة يعني راهي بطريقة عصرية، ويعني وبديكور بزاف شباب ما شاء الله. وكل حاجة كانت بنينة يعني من أطيب ما يكون. هادو متزيريات البنات شوفوا خدموهم البنات اللي كانوا يتعلموا. دونك مدرسة لمسات حواء توفر لكم يعني التطبيق يعني على المباشر. هنايا البنات تاني هذه بقلاوة شوفوا كيفاش جات فيتي، يعني تستخدم كلش قدامكم تشوفوا يعني الطريقه تاع العمل وكاع. يعني ننصحكم ضربوا دوره لهاد المدرسه هكذا باش تستفادوا، خاصه البنات اللي راهم ماكثات في البيت ما عندهم حتى يعني حاجه يديروها. يعني نصحها تستفاد من هاد الورشات اللي يديروا فيهم. وكاين كما قلت لكم حتى ورشات تاع الحلاقه. هادو ما العرايش تاني البنات يشهوا بهذيك لا كولور الموف. هذا مقروط اللوز تاني شوفوا مقروط اللوز عصري جاتني معسل ويدوب في الفم. وحطيتكم كامل لي زاستوس البنات باش تنجحوا في هاد الحلويات باذن الله. الوصفه تاع وجبه الغداء ديالي البنات كانت عباره على سردين. حنعطيه لكم بطريقه مميزه هكذا باش نخرجوا شويه على الوصفات تاعنا التقليديه وكامل. هنا البنات كنت فورت حوالي 2 حبات بطاطا متوسطين في الحجم، ولا الكميه تقدر تكون على حسب عدد افراد العائله. فورتها درت لها شويه تاع ملح، ومن بعد هنايا نعبزوها هكذا بليك خاص بوم ولا غير بفرشيطه برك. ومن بعد هنا خديت مقله حطيت فيها شويه زيت، حوالي هكذا كنقولوا 3 حتى 4 مغارف كبار تاع الزيت. نحط عليها حبه بصل متوسطه في الحجم تكون غابي، ونزيد عليها شويه تاع الملح باش هذاك البصل تمتم يدبال. زدت عليهم البنات حبه تاع فلفل الحلو. انا الفلفل الحلو اللي استعملته اللون ديالو يعني نص حمراء نص خضراء. نتوما تقدروا تستعملوا غير الاحمر ولا ديروا خليط بين حمر وخضر، لكم الاختيار ولا على حسب واش يكون متوفر عندكم. ولكن الفلفل الحلو عطاني بنه هايله في هذه الوصفه هذه. بالنسبه للتوابل هنا هذه لا فارس تاع السردين ديالنا البنات ما كثرش بزاف التوابل، درت غير ملح فلفل الكحل وكيما على بالكم القزبر المرحي. خليتهم شوفوا البنات تدبالوا مليح مليح هذاك الفلفل الحلو وهذاك البصل، وزدتهم على هذيك البطاطا. هنا زدت لها رشه برك صغيره تاع الملح، ونخلطهم هكذا مع بعض حتى يندمجوا مع بعضهم البعض. هذه البنات لافارس تاع السردين ديالنا وجات بزاف بنينه هكذا، يعني مالغري البساطه ديالها جات ما شاء الله، وتصلح يعني حتى نديروها في حشو تاع خبز ولا تاع بوراك ولا معجنات، يعني جات هايله ما فيها لا لحوم لا والو. هنا السردين ديالي بعد ما نقيته دوزنته شويه البنات، درت له سنه كبيره تاع الثوم، ملح فلفل الكحل قزبر مرحي وشويه تاع الكمون. تحبوا ديروا شويه عكري حيعطيكم تحميره شابه للسردين ديالكم، يعني نصحكم ديروه، انا ما درتوش وندمت لي ما درتوش.
لاني نحب ان السردين تكون عنده شويه تحميره. خلطته مليح مليح، ومن بعد ناخذ هذاك السردين ديالنا نحولو كامل هذاك الشوك اللي يكون فيه. ناخذ هاد ليمول، سواء هادو ما الا كان ما عندكمش تقدروا تستعملوا ليمول تاع لي طارطولات اللي يكونوا متوفرين عندكم. رشيت عليهم الزيت ولا ندهنوهم مليح مليح بالزيت، ومن بعد نرشوا عليهم شويه تاع السميد. نستفوا السردين ديالنا ولا شرائح تاع السردين ديالنا هكذا بهذه الطريقه، ونحاولوا نستفوهم وحده قدام وحده هكذا باش ما تخرجش هذيك لافارس ديالنا. ومن بعد نحطوا كميه من لافارس هذه اللي استعملناها، ونغلقوا تاني نغطيو كامل عليها. طريقه بزاف سهله وبريزونطابل، راح نتحصلوا على طبق تاع سردين بريستيج وبزاف شباب وبريزونطابل. انا نكمل هكذا بهذه الطريقه هذه حتى نكمل نحشي كامل هذوك حبات تاع السردين. فوالا هم ليك هنا البنات بعد ما كملتهم ندير لهم رشه تاع الزيت من الفوق، ونزيد لهم تاني رشه تاع السميد هكذا باش يكون عندهم تحميره. انا فضلت نديرهم نطيبهم في الفوغ البنات باش يكون طبق خفيف، سورتو الناس اللي ما يحملوش القليان. ولكن الا كنتوا حابين تقليوهم تقدروا تشكلوهم هكذا في المول، ومن بعد ديموليوهم يعني مباشره وتقليوهم في الزيت من الجهتين حتى ياخذوا تحميره. هام ليك هنا دوكا ما بقى لي برك ندخلهم للفرن. كيما على بالكم السردين ما يطولش في الطياب، لا فارس تاعنا راهي طايبه، والسردين تاني ولا الاسماك جينيرالمون ما يحبوش بزاف الطياب باش ما ينشفوش يبقاو لنا طريين. دونك حوالي هكذا كنقولوا 7 دقائق يطيب من التحت، نزيدو نشعلوا شويه من الفوق تاني واحد 5 دقائق ويكون السردين ديالنا يكون واجد. هاد السردين البنات تحبوا ترافقوه مع شلاضه، مع كيما انا اليوم حبيت نرافقو مع ان صوص طوماط. هنا عندي البنات 2 حبات طوماطيش يكونوا طايبين مليح حموره، رحيتهم بهم بالقشره ديالهم في الاشواغ مع 3 ولا 4 كبار ولا 4 عفوا فصوص تاع الثوم يكونوا كبار. ودرت شويه زيت وطيبتهم مع شويه رند زعتره وكامل، ونخليو هذيك لاصوص طوماط تكتك حتى تعقد. الا كان الطوماط تاعكم فيها شويه قروصيه تقدروا تزيدوا لها شويه سكر. السردين هاوليك البنات بعد ما طاب كيما قلت لكم لو كان تزيدوا له شويه تاع العكري مع هذوك التوابل وكامل راح يجيكم رايح شويه في الحموريه. راني خرجته لاصوص طوماط تاني هايليك راهي كيما قلت لكم عقدت وطابت بيان، ويعني تجي ما شاء الله صوص طوماط غابيد. كلش في الاشواغ غير نطيبوها برك وتكون واجده. هنا نديموليو الوريدات ولا الرزيمات تاع السردين ديالنا، نحوهم قبل غير بالعقل برك بالموس على الجوانب. حاولوا كما قلت لكم ترشوا مليح ليمول ديالكم بالزيت وبالسميد هكذا باش تقدروا ديموليوهم بكل سهوله. انا هنا البنات بعد ما بردوا شويه وليت يعني غير نحرك برك ليمول يديمولاو فاسيلمون. هامليك هنا يعني ما يلصقوا ما والو، ونحطوهم فوق هذيك لاصوص طوماط. وهادو ما البنات لي بولات تاع لافارس يعني تاع هذيك البطاطا كانت بقات لي شويه درتها كويرات رمتها في شويه تاع المعدنوس وشبحت بها هاد الرزيمات تاع السردين ديالنا اللي جاو باش نقول لكم من اطيب ما يكون. بلا تاع سردين بريستيج يعني نخرجوا شويه كما قلت لكم على الوصفات تاع السردين اللي متعودين عليها، وكي طاب في الفوق جا خفيف خفيف جا ما شاء الله. نقدروا تاني في الاخر عند التقديم نرشوا له هكذا شويه تاع زيت الزيتون. وهاوليك الطبق ديالنا في شكله النهائي. ان شاء الله هاد الديكور اللي اقترحته عليكم ينال اعجابكم، يجي خفيف ما شاء الله بهذيك لا فارس كما قلت لكم تاني رغم البساطه ديالها تجي بزاف بنينه. حاولوا برك كما قلت لكم تدخلوا السردين الفوغ ديالكم يطيب، ما تكتروش يعني عليه طياب. السردين ما يطولش في الطياب هكذا باش ما يجيكمش ناشف. من الوصفات المالحه نروحوا الوصفات الحلوه. بعد ما شفتوا في الفيديو اللي فات هذوك لي غوفر اللي حضرتهم بزاف اللي طلبوا مني الوصفه، وانا بكل صراحه البنات ما حبيتش نبخل عليكم بهذه الوصفه تاع لي غوفر لانها وصفه يعني جربتها وكانت رائعه وناجحه ما شاء الله. حنحاول نعطيكم مقادير البنات بالكاس وبالميزان. دونك هنا البنات استعملت كاس وكاس الا ربع تاع فارينه، بالميزان عندنا حوالي 200 غرام تاع فارينه. راني نزيد عليها هنا البنات حوالي 60 غرام تاع مايزينا
تقريبا 3 مغارف كبار معمرين. النشا هو اللي راح يعطينا هذيك القرمشه اللي نحبوها في لي غوفر. يعني قرمشه رهيبه، راح تشوفوها معايا البنات ومن بعد كيفاش يعني حنسمعها لكم على المباشر. هنايا زدت بعد ما زدت المايزينا كما شفتوني وزنتها لكم. دوكا انا رايحين نزيدوا السكر. عندنا هذه المغرفه الاولى، المغرفه الثانيه 2 مغارف كبار تاع سكر، مغرفه صغيره تاع لافاني، وعندي باكي تاع خميره الحلويات. دونك هنا البنات وجدت انايا كامل المواد الناشفه نوجدوها كامل هكذا تكوتي. الخميره من الاحسن نغربلوها باش نتفاداو الحبيبات، بلا ما نساو هذيك الرشه تاع الملح. نخلطوهم هكذا مليح مع بعض غير بالفوي اليدوي حتى يندمجوا مع بعضهم البعض. ونروحوا دوكا نوجدوا المواد السائله حتى هما نحاول نعطيه لكم باذن الله بمقادير مضبوطه. هنا عندي مارغارين ولا زبده، عندي حوالي البنات 3 مغارف كبار ونص تاع مارغارين. بالميزان عندنا حوالي 140 غرام زبده تكون دائبه، انني نحطها في كاسرونه ومن بعد ندوبها. هاي ليك هنا البنات 140 غرام، ندوبها ابتي فو غير بالعقل برك حتى تذوب فوق النار، ونفرخها في الكاس. احنا باش نعطيكم المقادير بالكاس تاني ولازم تكون بارده. في ان ريسيبيون نحطوا 2 بيضات، نضربوهم هكذا شويه بالفوي اليدوي، ونزيد عليهم عندي هنا الحليب البنات يكون بدرجه حراره الغرفه. عندي حوالي هكذاك 470 بين 470 حتى 450 مليلتر تاع الحليب. يعني الحليب على حسب حجم تاع البيض. بالكاس البنات شوفوا خدالي 2 كيسان وربع تاع حليب. الكاس اللي نستعملوه اللي يرفد بين 200 حتى 220 مليلتر من السوائل. نخلطهم هكذا حتى يندمجوا شويه هذاك البيض مع هذاك الحليب، ومن بعد نزيد هذيك الزبده الدائبه اللي ذوبناها وتكون بارده. هاي لي كيما شفتوا كيما قلت لكم بالميزان نعاود لكم 140 غرام بالميزان، وبالكاس كيما راكم تشوفوا كاس الا ربع. دوبتها وراهي بارده. نخلطهم كامل بالفوي. هنا يا البنات نفرغوا المواد السائله على المواد الناشفه ديالنا ونخلطوها هكذا غير بالفوي اليدوي. يعني وصفه يعني هايله بزاف بزاف. دونك اللي عندها الاله تاع لي غوف ننصحها تجربها، ماكش رايحه تندمي، راكي رايحه تحصلي على هذوك لي غوف اللي نحبوهم، لي غوف كروستيونت يجوا ما شاء الله. هنا راح لي المقطع الاولاني اللي طيبت فيه هذوك لي غوفر الاولين، هذوما بقاو لي هذوما 2 الاخرين. هام ليك هنا كيما شفتوا يعني كيفاش يجوا محمرين، يجوا ما شاء الله البنات. نحمروهم مليح من الجهتين. هاوليك الشكل ديالهم، يعني عندهم قرمشه رهيبه رهيبه. هاد لي غوفر هذوما لون تاني بزاف شباب. شوفوا كيفاش يجوا، انا يصدقوني الكوتي تاع العشيه رايحين تفرحوا بزاف دراري بهم، سورتو لي يقراو ويرجعوا من المسجد جيعانين وتحطوه لهم. على بالكم دراري يحبوا هاد الحاجات يعني يموتوا عليهم. هنا اني قسمت لكم باش نسمعكم القرمشه كما قلت لكم على المباشر، يعني يجوا روعه. يعني صدقوني ما تزيدوش كامل تشروهم برا. دونك اللي عندها الاله تاع لي غوفر ما تبخلش وليداتها. هاي لك القرمشه ونزيد نسمعها لكم هكذا على المباشر. يعني قرمشه والله غير ما شاء الله. المايزينا هذيك هي اللي تعطينا هذيك القرمشه الرهيبه هذيك. دونك ان شاء الله تجربوهم وتحترموا المقادير اللي عطيتهم لكم هكذا باش تحصلوا على نفس النتيجه اللي تحصلت عليها. وهاوليك الشكل النهائي ديالهم. طبعا يبقى التزيين اختياري. وصلنا لنهاية الفيديو، ان شاء الله يكون نال اعجابكم، ان شاء الله الوصفات اللي حضرناهم مع بعض يكونوا يعجبوكم. كالعادة حبيبات قلبي ما تنسونيش بجام نقولكم نحبكم في الله، دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم في امان الله.